السلام عليكم خوتي، تبارك الله عليكم، مبروك رمضانكم، كل عام وانتم بخير. معاكم عبد القادر السكتور في قعدتنا البنينه نتاع الصومام. Ce que j'ai remarqué, على بالك باللي la vérité في le monde entier كاع الناس تشخر، الامريكان، الشناوة، الروس، فرنسا، الالمان، الجزائر، كل شيء يشخروا. Mais ce que j'ai remarqué, c'est que شخير واحد راه ماشي ماريكاني يشخر en anglais، يقول par exemple how tu ما يقولش راه شخير واحد. Mais المشكلة c'est que علاش الشخير داروه بحرف الخاء؟ Pourtant كاين بزاف د الحروف، في الفرنساويه كاين 26 وفي العربية كاين 28. Donc imaginez كي تشخر بالخاء، dérangement، والليل ويديرها. ايوا شوف، نعطيك مثال. شوف هذه الشخره d'origine عند le monde entier، عندهم هذه الشخره. Imaginez تشخر بالاف، ها والله ما déranger حتى واحد. بالام، ها هم هم، بال S، بال N، فهم كاع، سوا بال T ما واعرة، بال T واعره، بال T والله الا واعرة. وباللغه العربية بالضاد. ايوا imaginez تشخر بالضاد، الض، تقول لك تقيه ماشي تشخر.